تعالوا بقى نعمل بقى المشروب الرسمي الجو الشتاء اللي احنا فيه ده والبرد، واحسن حاجه نشربها في البرد ده حمص الشام. وهخليه يستوي معاكي يا دوب في نص ساعه، يعني مش هياخد وقت. بس اهم حاجه نغسل الحمص كويس وننزله على ميه سخنه، ونحط معاه نص معلقه سكر، ويا دوب نسيبه نص ساعه على البوتاجاز هيغلي معانا. واول ما يغلي هنطفي عليه. بس اهم حاجه من ايه يعني ما نسيبوش ايه، لازم نسيبه متغطي. هنا نص معلقه سكر هي اللي هتسوي لي الحمص. يا دوب اهو ابتدى يغلي معانا، كده كده الميه اصلا سخنه فهيغلي معاك على طول. انا بقى في المرحله دي هطفي عليه واسيبه نص ساعه. بس اهم حاجه ايه، ما ارفعش الغطا من عليه، ويكون الغطا محكم كده ما يطلعش البخار. البخار هو اللي هيسوي لي الحمص. هنفتح عليه بقى بعد نص ساعه. بصي طالما القشره طلعت معاكي كده من الحمص اعرف ان هو خلاص ايه دخل في السوا. ما بياخدش وقت بقى بالطريقه دي خالص. ما سيبوش ايه ولا نقعه ولا اسيبه مثلا ايه يستوي على طول بالساعه وبالساعتين، لا نص ساعه وتسيبيه يستوي مع البخار. هنا بقى هنولع عليه تاني وهنحط له بصلايه صغيره خالص. ناس كتير هتقول لك الحمص لا ما بتحطلوش بصل، لا البصلايه هي بص حجمها صغير بس بصراحه بتخلي طعمه جميل. وهنجيب على قد الحمص اللي انت هتعمليه. هنضيف بقى هنا القوطه بتاعتنا اهي معصوره، وهنضيف كمون وملح، واهم حاجه مكعب مرقه بيخلي طعمه حلو. هتشربي احلى شويه حمص في الجو البرد ده. وبرده هو ياخد غلوه واحده كده بعد ما ضفت له القوطه. ما احطش التوابل بتاعته دلوقتي ولا الملح، اسيبه ياخد غلوه كده واروح نازله عليه معلقه كمون حلوه كده كبيره، واظبط الملح بتاعي واحط له مكعب مرقه وشويه بابريكا صغيرين. حط كده كمون معلقه كبيره حلوه كده، هي بتديله طعم. اهم حاجه في الحمص الكمون. هو مكعب مرقه واحد بس كده يخلي طعمه حلو. وهنا انا ضفت برده الشطه. انا بحب احط الشطه مع الحمص. في ناس بتعمل الشطه والليمون لوحديهم، لا انا بحط الشطه والليمون في قلب الحمص، بس بحط الليمون اخر حاجه عشان ما يمررش مني. وطالما كده كده عصرت الليمون وصفيتيه من البذر مش هيمرر معاكي. هنا بقى اضيف معلقه الثوم. اول ما يغلي كده اروح ضايفه ايه الثوم. بحط ليه الثوم في الاخر بيخلي ريحه الحمص جميله قوي. وهنا دي معلقه بابريكا برضو حطيناها عشان يبقى لونه احمر. بس هنا مش هنحط له حاجه تاني غير الليمون في الاخر. انا عندي عصير ليمون كده، عصره 5 ليمونات كبار وضفتهم عليه. هو كده اصلا خلاص دخل في مرحله السوا خالص. والبصلايه حطيها سليمه ما تقطعهاش عشان ما تعملش كلها في الحمص. وهنا اهو بعد ما خلصناه طعمه في منتهى الجمال. اشوفكم على خير في فيديو جديد.